وشعوب طويقة يساندها، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. ننعم في عهد سلماني، كن قد دولة درب ايماني، يسلم سلمان الزماني، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. ولي العهد وعاش اسموه، حامي حمانا بخشم القوة، بحره وارضه وايضا جوه، الله يعزك يا سعودية. هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. عز الخليج بوقفاته، يرحب في كل اوقاته، دم العروبة بجيناته، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. مطار البطل مفتوحي، يا هلا بكويت الروحي، ما نصد وكل يوحي، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. والبحرين الفخر فيهم، مطار يوم يحييهم، حياهم عند مناديهم، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. والشرقية يا أهل الدوحة، صدور دايم مشروحة، وحدود لكم مفتوحة، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. وعماني ولا مراتي، حنا لكم بالوقفاتي، اجساد بروحه وفزعاتي، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. اللي هدد من حمانا، يبي يجرب وش لقانا، حنا نطوع من عصانا، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في يا ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. الشاعر رمزه ورسالة، تاريخ يبقى لأجياله، محفوظة وكل يقرأ له، الله يعزك يا سعودية. الله. الفرقة فقط. الواقفين تفضلوا على الكراسي، تفضلوا. ما راح نبدا وانتم واقفين، هذا. تفضلوا على الكراسي، تفضلوا يا اخوان، تفضلوا على الكراسي. في فرقه مختصة لو سمحتوا، ما حد يشارك الا الفرقة. اي واحد يشارك الا المختصين بال. تفضلوا على، ما راح نبدا في احد. في ضيوف لو سمحتوا. الشعر رمزه ورساله، تاريخ يبقى لجياله، محفوظه وكل يقرا له، الله يعزك يا سعوديه. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعوديه. افخر في تاريخ بلادي بين الهجري والميلادي، صرنا للعالم اسنادي، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. افخر في تاريخ بلادي بين الهجري والميلادي، صرنا للعالم اسنادي، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. من يوم معزي وحدها نمشي بأوامر قايدها، وشعوب طويقة يساندها، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. ننعم في عهد سلماني، كان قد دوله درب ايماني، يسلم سلمان الزماني، الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. ولي العهد وعاش اسموه، حامي حمانا بخشم القوة، بحره وارضه وايضا جوه، الله يعزك يا سعودية. هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد، هلا هلا به يا هلا، الله يعزك يا سعودية. عز الخليج بوقفاته، يرحب في كل اوقاته، دم العروبة بجيناته، الله يعزك يا سعودية. الشعر رمزه ورسالة، تاريخ يبقى لأجياله، محفوظة وكل يقرأ له. الله يعزك يا سعودية. هلا هلا به يا هلا، لا يا حالي في ولد. هلا بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه. الحمد لله مدى الدهور وعلى مر العصور، والصلاة والسلام على من أرسله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلاما مثل عطر المسك طيبا، وحسنا كأزهار الرياض. سلام ينتشي فرحا ويهتز طربا لهذا الجمع الكبير. سلام نردفه بتبجيل وتقدير لكل من جاء. فمرحبا بالجميع، فأهلا وسهلا. باسم أبو لافي سعود بن منصور النومسي العنزي نرحب بالجميع، فأهلا وسهلا بشيوخنا العقاب، وأهلا وسهلا بجميع الشيوخ، وأهلا وسهلا بالأعيان والوجهاء وبكل من جاء، سواء من داخل مدينة القصيم أو من خارج مدينة القصيم، فأهلا وسهلا بكم. شكرا للجميع على تكبدكم على السفر وطول المسافة. دائما أهل وفاء، فالوفاء لا يستغرب من أهله، فشكرا لكم. أيها الحضور الكريم، أيها الحفل المبارك، خير بداية لأجمل البدايات. نستأذنكم ببداية حفلنا هذا بآيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم الأخ زياد بن عبد الله. أتمنى من الجميع الإنصات لقراءة القرآن الكريم وسماعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جزيت خيرا. أيها الحضور الكريم، مرة أخرى نجدد بكم الترحيب باسم أبو لافي سعود المنصور، فأهلا وسهلا بكم بالجميع. أيها الحضور الكريم، أيضا أبارك إلى الأخوين عبد المنعم وعبد الله بمناسبة زواجهم، وأتمنى لهم حياة مفعمة بالخير والسعادة، وأن يرزقهم الله الذرية الصالحة. أيها الحضور الكريم، أيها الحفل المبارك، في هذا المساء الجميل، في هذه الليلة السعيدة، يأتي الشعر شامخ مثل ليلتنا الشامخة، من خلال شعراء جمعوا شوارد أفكارهم ونسجوها لنا لتأتي مقاطع الشعر كمنظومة. فأول الشعراء مع شاعر قدير، كبير الشعر وكبير المقام. ورحبوا معنا بالشاعر عوض بن عبد الواحد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله مساءكم بكل خير. نرحب بشيوخنا العقاب العواجية، شيوخ الويلان إخوان نمشة، ونرحب بشيوخ السحمان الشيخ عناد وشيوخ البيضاء من حرب، ونرحب جميع الشيوخ المتواجدين من جميع القبائل والحضور الكريم. وجميع العميد سيف السحيمي وجميع الوجهاء، ولو نعد ما ينتهي العدد، كلكم وجهاء وكلكم كبار، ولكن خصينا والتحية للجميع. على صوت الهجوس اللي تناخى من 3 أيام، تقانا بالخفوق وموعد التوقيت محرجة، على الميعاد جينا والله اللي يعطي الإلهام، نقيت الدر من بطن البحور وجيت مسرجها، عسفت مهار صعبات القصيد وجت بدون الجام، أطوعها على المعنى ولا تخلف مخارجها، ما دام الوجه شيوخ تداحم فالرصيد وسام، وما دام المعطيات اصحاح مضمونه نتائجها. نعم باخوان نمشة مزبن المضهود والمنظام، سليل عقابه بن سعدون والسيرة نمنهجها. يستاهلون اخوان نمشة. نعم باخوان نمشة مزبن المضهود والمنظام، سليل عقابه بن سعدون والسيرة نمنهجها. هلا الشيخه، هلا السيف المصقل، ملعبة الأخصام، مداهم حط مسبار الفلك وابعد معارجها. ونعم باخوان رجوة وانشد التاريخ والأقلام، عن المجد المسطر والنخاوي يوم تزعجها، مقابيس الوغى ومجندلة رؤوس الطغى وكرام، فخركم يا سحيمي صفحة التاريخ تنسجها. يستاهلون اخوان رجوة، يستاهلون. ونعم في شيخة البيضان وأهل السيف والأقدام، افعول سنها الحرب مدمر في موارجها، هل الوقفة هل النخوة وتاريخ مدى أعوام، بني سالم خيول العز بالميدان تسرجها. يستاهلون. ونعم في كل رجل للوطن درع وذرى وحسام، وطنا به ذرى الإسلام وعراه وشايجها، يدوم العز لأهل العز في راية عرى الإسلام، ملوك عزها الله واقتبسنا من مناهجها، بقيادة سيدي سلمان نسل ملوك نسل إمام، بقيادة سيدي سلمان نسل ملوك نسل إمام، ورؤية نجلها محمد وما حازت نتائجها، وعلى محفل رفيع الشان تبرز ثورة الإعلام، نشارك محفل الويلان والأنظار نبهجها، وصلى الله على محمد ومسك بعطرها واختام، وختمها بذكر الله وذكر الله يتوجها. وسلامتكم. صح لسانك شاعر القدير على هذه الجزالة التي غير مستغربة من شاعر قدير الشاعر عوض بن عبد الواحد. حفظ الله سبحانه وتعالى لنا الوطن وحكام خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز وولي عهده الأمين محمد بن سلمان. أسأل الله سبحانه وتعالى لهم دائما النصر ولا غير النصر. أيها الحضور الكريم، هذا الحفل بتغطية إعلامية من قناتكم قناة فرحان المطرب. أيها الحضور الكريم، أيضا تشاركنا هذه المساء فرقة الدحة نسيم الشمال بقيادة الشاعر راضي العطيفي وتنسيق من الإعلامي القدير عبد الله الثابت. أيها الحضور الكريم، لا زلنا مع الشعر. ومع شاعر جزل فنرحب بالشاعر منصور بن نايف الغضوري فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول العجب اللي ينفق المال بالطيب، ألف نعم تكشيع عرضه وطوله، تدروب انه يجتهد بالتراحيب، بيضة يتلحفها مع الفول، النوم بري من الشك والريب معرض ساسها نرفع حبوله. أولا أبارك لأهل هذا الحفل بزفاف أبنائهم، ونسأل الله لهم التوفيق، ولا يفوتني أن نشكر العمدة سعود بن مهل الجعفري العنزي، عمدة عنزة والقبائل الباقية بالقصيم، وأشكر الشيخ عساف بن محمد الطرقي السلمي العنزي على اصطحابهم لي، وانهم شرفوني بهذا الحفل الطيب وهذه الوجيهه الطيبه. القصيد يقول: بسم الذي عبدها الخاشع يصلي، مشغول في طاعته ما شغلته بكه، اللي حديثه كلام الله وتاويله، ومن غير هدي النبي ما يعترض سكه، يخشى عذاب وقع بل يدفع فيه بالطاغية اللي نوى فكرها، هدم مكة واليبالي بزبده عن تفاصيله، احداث الايام بالمخلوق محتكه، من صادها الوقت في قلبه شحابيله، والله اللي يبدي وفخ الوقت ما فكه، يزرع لها الوقت في دربه عراقيله، نوب يطيح بحصاه ونوب بلكه، الوقت حمل ثقيل يرتكى حيله، جمدة عمى ما يفكك لو تبى الفكه، الحضر بشر صدوف الوقت تجريله، تبناه لو ينسدح راعيه بالدكه، تسقيها الايام من جرعة غرابيله، تعطيه من كفها بعفشته طكه، يشيل هم لو انه حمل ما يشيله، حط زمانه تحت نبه على فكه، دايم وفقره خشيله في محاصيله، من ضيقة المال نفسه بس من زكه، الادمي لو تحيل تفشل الحيله، بل يكتب حنكته ما عاد تفتكه، الوقت لمال محد عادل الميله، كم واحد يشتكي جور الزمن ضكه، ومن هو اللي يقول الوقت صفيله، مع عمر الايام صارت ما بها لكه، يقول هذه تعلم من غرابيله، حقيقة ما دخلها الزيف والشكه، جريلها اللي بنفس الشرح جاريله، من خبرته بالتجارب مثل تنصكه، شرح ذكرته لي بالعقل يصغيله، واقول يا مستمع فيما ترى الزكه، فديت للنشامه مقلطه حيله، العود الازرق وكبش قدرهم ذكه، معدلة زعفرانه زاعر هيله، يحوفها لحكر الكيف ما ركه، للي يسر الخواطر في تعاليله، ما هو من اللي يلوك الهرج ويعكه، لفحة شذرو على انها مليله، بقبر الحرب في رعاه طريقه. صح لسانك وبيض الله وجهك على هذه القصيدة التي لا تستغرب من الشاعر القدير منصور بن نايف الغضوري. أيها الحضور الكريم، نجدد مرة أخرى الترحيب في هذا المساء الجميل الذي اجتمع به الجميع من كل حدب وصوب، فأهلا وسهلا بكم. أيها الحضور الكريم، وقفتنا الشعرية ومحطتنا الشعرية القادمة مع شاعر شامخ بشعره، فلا شموخ للشعر إلا بوجوده، فمرحبا بالشاعر القدير تركي بن سعيد فليتفضل. ما هو صافي. السماعة. هذا الكاميرا، هذا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو. مساكم الله بالخير. أبارك لإخواني المعاريس، الله يوفقهم ويرزقهم الذرية الصالحة. أرحب بالحضور من العواجية من ضيوف حرب، الله يحييهم. على نهج الرجال اللي لهم عند الرجال حساب، على نهج الرجال اللي لهم عند الرجال حساب، وعلى مبدأ الكرام اللي تحاصرني طبايعها، وعلى شان الغلا والود يبقى حق لا الأصحاب، ومن شان الرجال اللي لها الصعبة نطوعها. عنيت وجيت والميقاف هذا ما عنه مجناب، وصده عن من يقولون تكفى وش يرقعها، وانا لجاتني تكفى بساعة ثورة الأعصاب ولا يرتاح بالي. نعم ونعم يا ابو حاتم ونعم. عنيت وجيت والميقاف هذا ما عنه مجناب، وصده عن من يقولون تكفى وش يرقعها، وانا لا جاتني تكفى بساعة ثور الاعصاب ولا يرتاح بالي لين طيب فال مرجعها، واذا للشعر وقفها والقصيده جالها طلاب. حضور الحفله الفخمه نبي نطرب مسامعها، على الله نبتدي والله بيده جدي على الباب اليا من عاننا نلقى الدروب ولا نضيعها. سلام الله على الاصحاب والاقراب والاجناب، محفل عزوه والنعم يحسب من بضايعها. على الله نبتدي والله بيده قدي على الباب اليوم من عاننا نلقى الدروب ولا نضيعها. سلام الله على الأصحاب والأقراب والأجناب، محفل عزوة والنعم يحسب من بضايعها. هلا السمرة عزيزين الجناب ومزبن الهيام، هلا السمرة عزيزين الجناب ومزبن الهياب، رجال عن علوم الطيب ما به شيء يمنعها، وإذا جت للفعول بوقتها يوم الصعاب صعاب، فعايل راعي السمرة مع العربانة تقنعها. إذا جت للفعول بوقتها يوم الصعاب صعاب، فعايل راعي السمرة مع العربانة تقنعها، وإذا كل القبايل بالفعول تحوش على القاب، بني وايل يدرس مجدها والله رافعها. وإذا كل القبايل بالفعول تحوش على القاب، بني وايل يدرس مجدها والله رافعها. ربوعي منبع العزة حزام الهايب المرتاب، فعول الطيب ما بين العرب غاية مطامعها، وانا واقف هنيا باسمهم وثنية الحق. ربوعي منبع العزة حزام الهايب المرتاب، فعول الطيب ما بين العرب غاية مطامعها، وانا واقف هنيا باسمهم وثنية الترحاب، تراحيب وفيه من حسبها ما يجمعها. هلا يا مرحبا باللي حضر في محفل الاحباب، تراحيب نرددها جبلها ما نصنعها. هلا والعود الازرق من تقى من خيرة الاطياب، تدور بها المباخر والمهيل داير معها، وكرامتكم. والله ما تدري ولا ما تدري. هلا يا مرحبا باللي حضر في محفل الاحباب، تراحيب نرددها جبلها ما نصنعها. هلا والعود الازرق من تقى من خيرة الاطياب، تدور بها المباخر والمهيل داير معها، وكرامتكم على سمن وسمين، وظننا ما خاب بكم يلي لفيتوا حفلة طيب تجمعها، وفيتوا يا عريبين المناسب والوفا ما غاب، وجيتكم جماله والجمايل ما نقطعها. عسى ربي يجملنا مع الاجناب والاقراب، وعلى طيب الخواطر والرضا الكامل يودعها. صح أبداً. في قصيدة مطلوبة. اللي بجنبه في قصيدة مطلوبة قبيلة حرب، عندنا ضيوف من قبيلة حرب والربع طالبين مني قصيدة. القصيدة في قصيدة عندي قبيلة حرب، أنا حضرت عند حرب بمحفل وشاركت معهم وطلبت مني الليلة بحضور ضيوف من حرب الله يحييهم، نقدم لهم هذه هدية. من دافع الطيب ومعاريف الرجال، من دافع الطيب ومواجيب الرجال، الشامخين الندر كرامة السبال، أهل الوفاء وأهل الصخا وأهل الجميل، مرجحين الكيل سمحين القبال، مال الجزايل عندي الا ردها، والفضل والمنه لربي ذا الجلال. سلام تسليمة، السلام تسليم الوفا لأهل الوفا تسليم. أنتم اللي هنا بالله شوي لو سمحتم. من دافع الطيب ومواجيب الرجال، الشامخين الندر كرام السبال، أهل الوفا وأهل الصخاء وأهل الجميل، مرجحين الكيل سمحين القبال، مال الجزايل عندي يلا ردها، والفضل والمنه لربي ذا الجلال. سلام تسليم الوفا لأهل الوفا تسليمة ترقى على رؤوس الجبال، باسم عنزه نقولها ونعدها فيها المهابة بالتمام وبالكمال. الليلة مشعشع نورها، ليلة فرح ما تنتشبه بالليال، عندها الأبطال عريبين النسب اللي لهم مجد قديم ولا يزال، عند الحروب أهل العزم وأهل الحزم مكرمين الضيف مروين السلال، والنعم يا حرب الحرايب ود والأهل الجناب الدم. والنعم يا حرب الحرايب ود والأهل الجناب الدم وفينا الخصال. إن قلت لي مسروح قلت أهل الظفر، وإن قلت سالم قلت مزبانة الثقال. أهل المهابة والفعول النادرة يسمع صداها بالجنوب وبالشمال، فعولهم لو عددت ما تنحصر، لكننا طرى علي مضرب مثال. رجل يشوش من تسمع قصته مثبته تثبيت بأولاده الحلال، هذاك راس المجد عنوان الفخر، نويشي الحربي ولا فيها جدال. رجلنا يشوش من تسمع قصته مثبته تثبيت بأولاده الحلال، هذاك راس المجد عنوان الفخر، نويشي الحربي ولا فيها جدال. سوى أصوات تنذتر ما مثلها الا السواه اللي تشيب بالعيال، قصة دخيل اللي عطى عمره فدا، عز الله ان عنده على الصبر احتمال. ارخص بروحه لاجل امانه جارته وودع وقال العمر قافيها الزوار. ارخص بروحه لاجل امانه جارته وودع وقال العمر قافيها الزوال. مطير تشهد والقبايل كلها حقيقة ما هي من اوهام الخيال، تفخر قبيلة حرب فيهم كلهم وكل العرب تفخر بهم لا جا مجال. والطيبين بحرب محصي عدهم، لكن ذولا جبتهم مضرب مثال. وانا سفير جيت امثل لابتي اللي لهم مجد مثبت العلا. والطيبين بحرب محصي عدهم، لكن ذولا جبتهم مضرب مثال. وانا سفير جيت امثل لابتي اللي لهم مجد مثبت بالعلال. عن عنزه ربعي على الشان الرفيع، اهل المهابه قبل لا يذن بلا. عن عنزه ربعي على الشان الرفيع، اهل المهابه قبل لا يذن بلال. جيت وعنيت الحرب كسابة نعم، مشاركه في ليله من احلى الليال. وختم الكلام وزبته يا اهل الوفا عرف الرجال، اهل الجزايل راسه مال ولا الجزايل عندي الا ردها، والفضل والمنه لربي ذا الجلال. السلام عليكم. وجهك بيض الله وجهك. لا هي غريبة عليك. مجمل مجمل. لا والله والله ما بس يمكن يقلب حالك. صح لسانك وبيض الله وجهك على هذه القصائد الجزلة لشاعر. غير مستغربة منها الجزالة دائما وأبدا في كل مكان وزمان، يقصد به الشاعر القدير تركي بن زيد. أيها الحضور الكريم، أيها الحفل المبارك، نجدد بكم الترحيب مرة أخرى باسم أبو لافي سعود بن منصور النومس العنزي، فأهلا وسهلا بكم، فأهلا وسهلا بكل من جاء سواء من داخل مدينة القصيم أو من خارجه. أيها الحضور الكريم، أيها الحفل المبارك، ها نحن وصلنا بكم إلى نهاية فقرتنا الأولى، فقرة الشعر. فالشكر موصول لكل الشعراء الذين تواجدوا معنا في هذا المساء الجميل، سواء الذي شارك أو بقلبه المشاركة الحاضر دائما في قلوبنا. أيضا الشكر موصول لجميع الإعلاميين، فشكرا لكم وشكرا لجميع الحضور الذين شرفونا وأتحفونا في هذا الحضور المبهج والسعيد على قلوبنا. أيها الحضور الكريم، لفتة وفاء من أهل الوفاء، فليتفضل الشيخ سعود بن منصور النومسي العنزي وشيوخنا العقاب الشيخ مطرب بن محمد العقاب العواجي بتسليم الشعراء لفتة أهل الوفاء. فليتفضل أبو محمد مطرب جار الله، فليتفضل جار الله وفالح بن صالح العقاب العواجي. الشيخ جار الله. فليتفضل الشاعر منصور بن نايف الغروي. منصور بن نايف الغروي فليتفضل. الشاعر عوض بن عبد الواحد فليتفضل. استاهل ابن الله، بيض الله وجهك ابن الله، جزل ومشرف. بيان. الشاعر تركي بن سيد فليتفضل. الشاعر راضي العطيفي فليتفضل. الإعلامي الذي سوف يقوم في فقرة الدحى الإعلامي القدير عبد الله الثابت، فليتفضل. صاحب حفل انا ما لي. أنا حقيقة التكريم هذا شرف لي، وأنا أكرم أخوي عيد الغصيبة. عيد تكريمي هذا هديه العيد على علومه الطيبة. أيضا محدثكم ومعزبكم في نفس الوقت نعيم بن غصيبة، وأهدى هذا التكريم لصاحب المواقف المشرفة العمدة سعود بن مهل المطردي الجعفري، فليتفضل. ومسيكم بالخير الجميع. احنا حضرنا مازن مزرعة الليل، والحين ان شاء الله نبي نبدا بالجد، واليا شفنا وجوه طيبه نشوش ونستانس، بالذات عاد اخواننا بالصدر نفقد السيطره على اعصابنا. الله يسعدك. حنا نفخر بعواجيه، حنا نفخر بعواجيه، سعدنا نهار هيا، ولنفخت بايليه سالوا نجلاف تعاون. ترى براسي شيء قبل حنا نفخر بعواجيه، سعدنا نهار هيا، ولنفخت بايليه سالوا نجلاف الفعايل. اخوان ننشا مجد الراسي من دور عقاب النماسي، صفوة علي النساس يشوف عجبة الرواية. اخوان ننشا مجد الراسي من دور عقاب النماسي، صفوة علي النساسي شوفوا عجبة الرواية. ابن عقاب العواجي تاريخ دايم وهاجي، معهم البيان فواجي واحكموا بين الباقي. ابن عقاب العواجي تاريخ دايم وهاجي، معهم البيان فواجي واحكموا بيضا مثايل. يوم من زمان الغزاوي عد اللذاذة رهاوي، فالرئيس تدعى ما في الحمد يا الصلايل. أهل الفعايل والشان هذا يستاهل عيسى. يوم من زمان الغزاوي عد اللذاذة رهاوي، فالرئيس تدعى ما تاوي، وفالحمد يا الصلايل. أهل الفعايل والشان الشيوخ الود السليماني، وحي الريماني وحنا بين القبايل. سهل والله، ترى البحث على صوت الليل على العمر الهجير يصير له نعمه خاصه. عبد الله يا الله. الحمد لله الحمد لله. الحمد لله. لو سمحت يا شباب، الله يعطيكم العافيه، بس اعطونا نفس وسعوا، بس وسعوا يا ربع، يا ربع، عطوا مجال، عطوا مجال، عطوا مجال. يا جعل مبروك يا عرسان الليلة.